سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد البسبوسه تجي زوينة بزاف والمقادير ديالها ساهلين. هاد البسبوسه هادي déjà فايته شاركتها معكم، ولكن ما كنتش دايرة ليها فيديو خاص راسها، واليوم فاش بغيت نديرها في الدار قلت ضروري نحط ليها فيديو ديالها بوحدها، لحقاش زوينة بزاف بزاف وتتنفع في ال goûter وما تسخايش بها. هنا اول حاجة غادي نبداو بها، غادي ندير كاس لاروب ديال الزيت النباتية، من بعد غادي ندير كاس ديال الليمون. في الاول درنا كاس لاروب، ولكن دابا غادي نديرو كاس كامل ديال الليمون. هنايا غادي نديرو دانون vanille. Vanille من الاحسن تختاروه crémé، ماشي بحال دانون اللي اختاريتو انا دانون ما عرفتوش هذا غادي يكون بحال هكا، ما غاديش يكون crémé. واخا هكاك خدا ليا شوية الوقت فاش بغيت نطربو مع البيض ومع الليمون ال crémé لا. هنا غادي ندير كاس لاروب ديال سنيده، ما بغيتش ندير كاس عامر ديال سنيده. الا كنتي نتيا عزيزه عليك الحلاوة وداكشي تقدري ديري كاس عامر ديال سنيده. دابا غادي ندير بيضة تكون بحرارة المطبخ. هاد البسبوسه هادي تندير فيها انا غير بيضة وحده وتتجي واعرة بزاف بزاف. هنايا غادي نديرو 3 ديال المعالق يكونوا عامرين ديال الدقيق ال force، يجيو مغربلين. ودابا غادي نبدا نحرك هادشي كامل مع بعضياتو حتى غادي يدخل ليا هذاك ال force مع داك الخليط اللي زدنا في الاول. المهم هو حركي هذاك ال force مزيان حتى تحسي به بلا صافي انسجم في الخليط. ودابا عاد غادي نزيدو 2 كيسان نيشان ديال السميده. شوفوا 3 المعالق ديال الدقيق ال force زائد 2 كيسان ديال السميده زائد 3 المعالق ديال الكوك. كيف ما تشوفوا دابا 3 المعالق ديال ال force، 3 المعالق ديال ال force و2 كيسان ديال السميده. ودابا غادي نزيد 2 خمارات ديال 2 خمارات الحلوة وصافي. دابا غادي نبدا نحرك هادشي، déjà غادي يكون دغيا غادي ينسجم لينا مع بعضياتو. ودابا غادي نهزو ال moule وغادي ندهنو شوية بالزبده. بغيت نقول لكم واحد الحاجة بالنسبة للناس اللي عندهم ال moule تيلصق ولا شي حاجة، دهني ال moule ديالك بالزبده ودردري فيه اما الدقيق ولا ال force. بعض المرات تنبغيو نديرو غير كيكة ولا شي حاجة تندردرو ال force ماشي تندردرو السميده. بحال دابا انا درت الزبدة والسميده. وإلا كان عندك ال moule تيلصق وماشي هو هذاك، فاش ديري ليه الزبدة والسميده دردريه بيه، دخليه في الفريغو غير 5 دقائق عاد خوي فيه الخليط ديالك. عرفتي راه ما تيبقاش يلصق نهائيا وما تيشد لك لا كيكة لا اي حاجة درتيها. المهم هذه واحد l'astuce ديريها في بالك في حاله لا شي مرة طحتي في شي moule ماشي هو هذاك وصافي. هنا دابا غادي ندخل هاد البسبوسه ديالي للفران على درجه الحرارة ديال 150، غنشعل عليها غير من تحت المدة ديال 20 دقيقة حتى ل 25 دقيقة. فاش نشوفها تحمرات ليا شوية من التحت زعما صافي شدات في راسها، عاد غادي نشعل عليها من الفوق وحتى هي ما غاديش نحلو عليها الفران. صافي دابا بما ساليت غادي نستف هاد المواعن ديالي في هاد الماكينة ديال المواعن. هاد الماكينة ديال المواعن زوينة تتنفع، ولكن هاد la marque هادي اللي خديت انا ما صدقاتش هي زوينة بزاف، تتقطر ليا من التحت ما عرفتش مالها ولا انا عندي مشكل من شي حاجة. وحتى المواعن الصراحة ما تتخرجهمش ليا كيف ما تيبغي، زعما كيف ما تنبغي. في الاول كانت تخرجهم ليا زوينين. ها نتوما دابا من بعد هاد البسبوسه ديالي، عرفتوا ها نتوما تلفتوا قلت لكم كيكة، عرفتوا تتجي بحال الكيكه، تتجي فنه بزاف وساهله. غادي ندهنها غير بال confiture وغادي ندير عليها شوية الكوك من الفوق. الا كنتي نتيا بغيتي تسقيها سقيها، انا تجيني بلا ما نسقيها بلا حتى شي حاجة، تجيني بحال فازقه زوينة. ولكن الا بغيتي تسقيها تتهزي كاس ديال الليمون تدفيه غير واحد شوية وتسقيها ما حدها سخونة. هانتوما شوفوا في الجناب بسبوسه كيفاش تجي بحال مخرقه، عرفتوا تجي واعرة بزاف بزاف وتتجي خفيفة. الا كانوا عندك الضياف ولا كنتي باغا تمشي مثلا عارضين عليك الناس ولا شي حاجة، صوبيها وديها تمشي بوجهك احمر، عرفتوا تجي زوينة بزاف، تجي تترعد وما تسخيش بها في الماكلة ديالها، حيت تجي فنه فنه. المهم هانتوما صافي هذه البسبوسه ديالي بحال هكا تتجي. انا غادي نوريها لكم من الداخل، راه تتجي خطيرة وكلها ساهله وما تتشتش الوقت بزاف، جربوها على ضمانتي. عجبني بزاف حق الله العظيم، ملي كتشوف داكشي تيبرد القلب ديالك شوية. حنا الله سبحانه وتعالى قال في الحديث القدسي: يا ابن ادم لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطاني قائما. عوده عوده بابا. قال لك يا ابن ادم لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطاني قائما، سلطاني لا ينفذ ابدا. زعما ما تخافش من شي حد، ما حد الله سبحانه وتعالى كاين السلطان ديالو والسلطان ديالو كاين، تخاف حتى شي حاجة، ما تخافش. كاين الله، الله تخاف منه بوحده. عاوتاني قال لك يا ابن ادم لا تخشى من ضيق الرزق وخزائني ملآنة وخزائني لا تنفد ابدا. عاوتاني قال هذه اللي مهم بزاف، يا ابن ادم خلقتك للعبادة فلا تلعب وضمنت لك رزقك فلا تتعب. عرفتي بمعنى شنو هي؟ ما تتعبش زعما على الرزق، ما تبقاش القلب ديالك مهووس بالمال وبهادي والجاه وكذا وجري جري جري، لا، خلي القلب ديالك مع الله سبحانه وتعالى مزيان، ولكن بصح النية بصح هو ديك الساعة كيمهد لك الطريق، هو كيجعل لك الاسباب ديال الرزق، هو هذا. حتى لا بلاك ولا ابتلاء بالضيق ولا شي حاجة، ولا هذه لحكمه يعلمها هو انه تيبغيك، بغى المصلحة ديالك، اما يغفر لك الذنوب، اما يكفر عليك السيئات وهذا، من بعد كيكون عندك ديما الاخر ديما مزيان. ولكن ما تضربش تماره بالقلب ديالك، خلي القلب ديالك مع الله سبحانه وتعالى، والشيء الاخر خليه على الله. زوينة. انا قبل ما نبدا معكم الفيديو جلست يقول لنا مع هكا هاد الهضرة وزعما ما ضيقت الا فوريجات وهذا دائما كاينه بصح دائما. بالمناسبة جاتك القميجه زوينة زوينة. ال styliste ديالك قايمة بالواجب. مهنية فيك وحاطه لي هنايا الريحة. ياك شنو هي هاد؟ بابا مسكين حطيت عاوتاني هنايا في القهوة، حاطه هنايا قران الوسط. واش هاد؟ يلا اختي ديري لي واحد café crème. ديري لي واحد café crème، قديها لي يا حبيبه. منساك شاد منساني. شو بغيارين. envoyer ما فاش توجد la commande صافي تيبركو على هادي بحال هكا وتيقولوا envoyer باش دوز. دابا راه صافي سدينا وكلشي تعشينا ويلا نزلت لهم هذيك البسبوسه، ما غاديش نقدر نخليها حتى الغدا وعاوتاني نقدروا ما نتجمعوش غدا، راكم عارفين دابا ما بقيناش نتلاقاو بزاف الا في هذا الليل هذا، وبعض المرات في الليل ما تنتلاقاوش، تكون شاهد بغات تنعس تنبغي نكون حداها في الدار. المهم صافي هادشي اللي كاين. لا ما تنعسيش ما تنعسيش، نقطع عليهم. تبان فن زوينة. بغيتيها شهد؟ لا ما نعطيكش. عرفتي فن بحال الكيكه تجي خطيرة بزاف. لا لا ما فيهش هذا، دخل لي بلا سكر، واحد دير لي سكر. لا راه ما فيهش، ما فيهمش. لا ما فيهمش، ما حطيتيش طباصل الكافيين ياك. الاربعة حطيتهم وشديت هادي. الصفار جمعاه. واش ماما تعطيني الصفار؟ بقى مشاهي الصفة مع اليوم درنا في ال menu du jour صفة وتسالات. عرفتي هاد البسبوسه راه واعرة بزاف، خطيرة. يلا خذها ماشي. انا يطيح لي دابا. بغيتي مسوسه خديجة؟ انت بغيتي مسوسه؟ عرفتو راه ماشي ما بقيناش غنتجمعوا ولا شي حاجة، بصح ما بقيناش نتجمعوا، قليل فين ولينا تنتجمعوا ياك، غير جلسنا مع بعضياتنا واحد الصورة. ما كتعرفي شنو هذا؟ ماشي ما بقيناش كنتجمعوا، ما بقيناش كنتجمعوا. راه كنت غنقول لهم زعما صافي، راه كنت غنقول لهم زعما ما بقيناش نتجمعوا بسبب ماشي ما تنبغيوش، ولكن القهوة ال resto داكشي ماشي بحال قبل. بحال قبل كنا نقدروا نتغداو شوية مع بعضياتنا ياك، العشاء بعد ديك 10 دابا تا الوحدة الجوج ما تنجمعوا. مع من تغديتي؟ مع من نسيتي؟ جوج كتجي تغداو هنايا. لا ما تغديتش معاهم، لقيتكم تتغداو وانا راه كنت غديت الفوق، درت الماكلة زعما ديال الريجيم. فاش نزلت لقيتهم دايرين واحد الطاجين فيه الدجاج وبطاطا وخيزو، وانا هزت شوية بالفرشيطه وكليت معاكم غير شوية ونط مشيت وصلت الشهد صافي. هي شوية هي شوية ها شوية لا هي قلت لي شوية. يلا دوق دوق شوف كي جات. جات واعرة. عرفتوا هذيك كما قلت لكم ما تنبغيش نسقيها بزاف، هكا وتتجي فتية وفازقه. الا سقيتيها بزاف تتولي مهرهره، وكل واحد تيدير على حساب. الا بغيتي تسقيها دير لها كاس ديال الليمون وسقيها، تجي حتى هي مزيانه وصافي. المهم غنخليكم دابا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد يكون احسن من هذا. بسلامه، bye bye.